ليش عم تعاني ماديا يعني؟ ما الحاره ضايقه وبنعرف بعض جاي تزلني قدام المشاهدين، انا عامله حالي لبيس لا بتجنن. شوفها بس انه ما في هلا سشوار، ما مش قادرين، مش قدرتنا، مش قادر، ما حدا قادر خبريني شو الاخبار؟ سايقه انا بامان الله، سايقه بسمع لك صوت بالسياره. ايه وانا كشخص ما بيفهم بالسيارات وسمعت فيها صوت، شو لازم اعمل؟ جراج. اوكي جراج، يمكن كان لازم افكر بشيء. انا قلت بحلها مثل ما حليت قصه السشوار، شو وكل شيء بينتزع عندي، انه بطفيه برجع بدوره. انتو ماشيه؟ ايه طفيطه، جيت بدي دورها ما عادش دارت. ايه ضليتني ساعه هيك اح وكونتاك وما كونتاك واح وكح وكح، دارت لك السياره والصوت قوي اكثر. هاي النظريه اللي انا مخترعتها ما زبطت معي. سقت فيها وعم تجري الجارش، قلت انا انه بصوت محتاره باخذها عند الميكانيسيان ولا بقطش داينتي. الوضع صعب. بقطش داينتك لما تسمعي يعني. ايه ولا بقطش داينتي عند الميكانيسيان بتصير ارخص. فالمهم اذا حدا بده يحكي معي يحكي على هاي الميله. هونيك مباشر. مش عم بسمع وبرضه ضل الصوت عالي. رحت انا عند الميكانيسيان، بعدني فايتي بالمفرق بيطلع من برا بيقول لي التربيعه. قلت له مشينا يا مايك فغالي، بعدني ما وصلت. انه التربيعه $80 حق التربيعه. يا بدك تفحصها 800,000 يعني. بده يفحصها، ما في مجال، بده يفحصها وبدهاش تطلع التربيعه. بدها تطلع او بحصها علقاني بالدولاب او انه ماشي بيأذي. تعودي على الصوت، بتعود. ايه بتعلي الراديو ماكسيموم. ايه فات 8 شباب تركوا سياراتهم واجوا تجمعوا حوالي السقرباب. هي لانه السقرباب سيارة. ايه ليه سقرباب؟ هي سقرباب والصوت عم يطلع حد الباب. جمعوا لك حوالي السقرباب. تقول تجمع الاطباء الدولي. ليه؟ قد ما هيك مركزين. كل واحد كله بيفهم ما بيفهموش بسياراتهم، اخذينها على الجراج بس بيفهموا بالسيارات. هني زباين. ايه تاركين سيارات. انا من فوق بدي اجرب افهم شو عم يحكوا. هني هيك مجمعين، وهيدا يقول لك امصرات، وهيدا يقول لك اشكمان، وهي يقول لك دركسيون، يقول لك شامبريير. وانا قلت لهم برافو شباب، نجحتوا ميكانيك، سقطتوا لغه. ركع لك واحد على الدولاب يا زلمه. الشباب شاب بس يلبس جينز ضيق وكنزي ضيقه، والكنزي تعلى والجينز يوطى. انا عم بتطلع. قالوا بيقول له للصبي جيب لي مفك الشق مبين، ناقص الفك. عم بقول لك تجربه مريره. وبصير انت مالك عين بعدين ما بتخبي عيونك بيطلع لك شيء. شو بدي اعمل؟ وين بودي عيوني؟ ايه داينتي قطعش طيب عيني. وفجأة وسعوا هيك الشباب وفات لك المعلم. كانت توسع الشقة. لا وسعوا الشباب وفات لك المعلم. وانا بحب اوجه له تحيه عشان عيد المعلم هلا. بدي اوجه تحيه للمعلم الميكانيسيان. مهفهف ما بيدقر شيء بايده. بروفيسور اول ما نفيت بيقول لي التربيعه. قلت له لا انتم متفقين علي. بعده لا قرب ولا هيدا. اجى قال لي طب شو القصه؟ قلت له القصه 1 2 3 واثنيناتها طلعنا. هاي الجمله لانه انا على طول بسمعها فكرت هو حيفهمها بس قولها. قلت له قصه 1 2 قلت له قصه 1 2 3 ناطره. قلت بركي هو بيفسر لي شو هالجمله. قلت له ما حدا بيفهم، بعرفش مين بيقولها. قال لي انه لا عن جد شو صار؟ قلت له هيك انا انبسطت انك سالتني. فقلت لك الصبح انا معدتي مكربجي لان انا يمكن قبل بيوم خالطه سمك ولبن مع بعض. قال لي شو صار بالسياره؟ قلت له هي همك الحديد. بطلت سائل بصق مغير معي انت. انا اول مره بشوفه بحياتي. العالم بطل لها خالق بتحس يا هشام على المازح والاخذ والعطاء. مهم صار يبرم حوالي السياره ويقول لي اها وكل ما يقول لي انا يتمرك عندي $50. دوريها اها $50. وسبقني وحده انا قلت هاي فيها كلوي. كيف ما كان بده يورطني بكلوي. يا ابي يا هشام شو اللي مش منزوع بالسيارة؟ قال لي البيضات. قلت له خصيها.
الفريمات قلت له انا بحط لها حجر بالنازله. الكوليه قلت له انا بعلي صوت المسجله. الاضويه قلت له انا اصلا بس بسوق بالنهار. برغي الدريكسيون قلت له منيح تشوح على اليمين. شاط الصدر قلت له يقشط الصدر. ما فيها شيء مش منزوع. وشفت لي كمان منزوع سنسر البنزين وسنسر الدواليب وسنسر الحراره. انا ما كنت عارفينها هالقد حساسه. سياره اليسا هي ملك السنسر. ملك السنسر يعني بس شوفي كالقد محساسه. ما بيقول هاي بتطلع كل جمعه على جورد بدنايل بتحوشي على السايل وبتنزلي. شو ما فيها شيء مش منزوع. انا بس عدل لي كل هالشغلات وصرت اتخيل القطع. طلعت فيه قلت له انت متاكد مش قصه تربيعه؟ قال لي تربيعه. انا يعني عن جد يعني ما عرفت شو بدي اعمل. قلت له طيب اخذت فكره رح اعمل برمي وارجع لك. قال لي شو بدك تعملي برمي؟ بتبرامج فيك بتفرط. فاخذها بدل فحصيه. هلا انا قلت جيت بالتاكسي قلت اخذها للسياره بدل فحصيه. اخذ السياره بدل فحصيه. وانا جيت قلت بدي اشوف اذا انتم شو الوضع يعني لانه بدي بركي الجمعة الماضية سألتينا والله نحن مش ناسيينك يا أمل. ما بننساك بحياتنا. وانا اذا في كمان موسم الجاي بدي احجز من هلا هاي لا قلت انت موسم الجاي انت ما بنتخلى عنك ولا موسم ست اعمال بس انه مصاري هالجمعة ما في. طيب اي متى سجل على www.lbcgroup.tv. اعمل سبسكرايب على الويب سايت واحضر كل البرامج والحلقات والتغطيات المباشرة ساعة اللي بدك. نزل الابليكيشن LBCI وخليها على طول معك.